في بلدان الشمال الأوروبي الخمسة، عندما تذكر النرويج ربما يكون انطباعك الأول هو الجزيرة والشفق القطبي وغيرها من مناطق الجذب السياحي. في الواقع، لا تزال القوة العسكرية للنرويج جيدة، وفي بلدان الشمال الأوروبي الخمسة. وعدد سكان النرويج حوالي 5 ملايين نسمة فقط. وعدد الأشخاص يحدد عدد جنودها لن يكون كثيرا. والجنود النشطون في الجيش النرويجي حوالي 1,600. ويمكن تعبئة الاحتياطيات في زمن الحرب هو 130,000 شخص فقط. مثل في معظم الدول الأوروبية تتبنى نموذج جنود النخبة، على الرغم من عدم وجود الكثير من الناس، ولكن مجهزة تجهيزا جيدا. يبلغ عدد جيشها 11,000 شخص مجهزين بالدبابات والمركبات القتالية، وهم معروفون جيدا في أوروبا. ودبابة لايبرد 2E4 الألمانية، ودبابة CV-90 السويدية، وناقلة الجنود المدرعة M113 الأمريكية. والأداء عالمي المستوى، ورقم في الواقع ليس جيدا مثل السويد. لكن تطور الأسلحة ليس أقل شأنا في ترقية الأسلحة. النرويج نشطة للغاية. في فبراير من هذا العام أجرت اختبارا شتويا لدبابات القتال الرئيسية المستقبلية، بما في ذلك دبابة لايبرد 2E7 الألمانية، ودبابة كي-2 الماء الأسود كوريا الجنوبية. ومن أجل التكيف مع الاحتياجات المتنوعة للحروب المستقبلية، شكل الجيش الملكي النرويجي قوة تسلل هنتر. هناك قوة قوية في الجيش النرويجي تنشط في الغابات وحقول الثلج على مدار السنة، وهي قوة تسلل هنتر نرويجية. تنتمي هذه القوة إلى فينمارك بالجيش، وهي واحدة من أكثر القوات المسلحة نخبوية في النرويج. نطاق النشاط هو منطقة كركاينز في أقصى الجزء الشمالي من النرويج، وتتمثل المهمة الأساسية في مقاومة غزو مجموعات صغيرة من الأعداء باستخدام تكتيكات حرب العصابات، والتسلل إلى مؤخرة العدو أثناء زمن الحرب لتنفيذ أنشطة تخريبية. كل شخص في القوة هو سيد القتال في المنطقة الباردة. وإذا كنت تريد أن تصبح صياداً مؤهلاً، فيجب أن تخضع لسلسلة من التدريب القاسي. في التدريب القتالي الميداني الأكثر تحدياً لمدة 8 أيام، سمح للقوات الخاصة فقط بحمل كمية صغيرة من الماء والطعام، وحتى تمت مصادرة جميع معدات التزلج، وكان عليهم مطاردة العدو سيراً على الأقدام في الثلج. في الوقت نفسه، تمتلك النرويج أيضاً قوة خاصة من الإناث، هي فوج الصيادين. في العمليات العسكرية في أفغانستان والعراق، وجدل الجيش النرويجي أن قوات الأمن التي يهيمن عليها الذكور من الصعب القيام بعمل جماعي في المنطقة المحلية في بيئة ساحة المعركة المستقبلية القائمة على مكافحة الإرهاب، فإن أهمية القوات النسائية بديهية. لذلك شكلت القوات النرويجية فوج صيادين. حجم التدريب وفعاليته القتالية ليست أقل شأنا من الجنود الذكور. تدر الإشارة إلى أنه في الجيش النرويجي فإن عدد المجندات كبير جدا أيضا، تمثل حوالي من إجمالي الجيش. بعد أن يفهم الجيش، دعونا نلقي نظرة على القوات الجوية النرويجية. القوات الجوية النرويجية يضم أكثر من 1000 شخص. العدد صغير، لكن أداء الطائرات المقاتلة لا تشوبه شائبة. النرويج هي الدولة الأولى في العالم للحصول على قوة جوية مقاتلة خفية بالكامل. في أوائل القرن 21 هددت الولايات المتحدة ببناء قوة جوية مقاتلة شبح كاملة. بعد 20 عاماً، فشلت هذه الخطة مع شراء البنتاغون للطائرات المقاتلة F-15EX. بدأت القوات الجوية النرويجية في قيادة اتجاه العصر، استخدام مقاتلة الشبح F-35 لتحل محل مقاتلة F-16 بالكامل. في 6 يناير من هذا العام، أعلنت النرويج أن آخر طائرتين مقاتلتين من طراز F-16 قد أكملت المهمة الأخيرة. وقعت 5-7 مقاتلة من طراز F-16 جميعاً. وتولت الطائرة F-35 رسمياً مهمة التنبيه للاستجابة السريعة النرويجية. اشترت القوات الجوية النرويجية ما مجموعه 52 طائرة مقاتلة من طراز F-35، وهي عبارة عن استبدال فردي للطائرات المقاتلة الأصلية من طراز فاصلة F-16، وستتمركز بشكل أساسي في قاعدة وهران الجوية في المستقبل. في الوقت الحاضر، سلمت الولايات المتحدة 24 مقاتلة F-35 إلى النرويج. من المتوقع أن يتم تسليمها بالكامل في عام 2025. ولا تزال المقاتلة النرويجية F-35 نسخة مخصصة. وبالنظر إلى أن النرويج تقع في الدائرة القطبية الشمالية، الجليد غالبا ما يحدث على المدرج. كما قامت الولايات المتحدة أيضا بتركيب مظلة خصيصا للمقاتلة النرويجية F-35 لمساعدة المقاتلة على الهبوط بأمان.
بالنسبة للنرويج، لا تمتلك الطائرة المقاتلة F-35 القدرة القتالية الجوية للاستيلاء على التفوق الجوي فحسب، بل يمكنها أيضا إطلاق صواريخ نرويجية مضادة للسفن تطلق من الجو لمهاجمة السفن السطحية الكبيرة للعدو. وعندما تصل جميع مقاتلات F-35 سيتم تحسين القدرات القتالية للقوات الجوية النرويجية في البحر النرويجي وبحر بارنتس والبحار الأخرى بشكل شامل. فإن الطائرات المقاتلة التابعة للقوات الجوية النرويجية دائما في وضع الاستعداد. إذا كانت هناك طائرة مجهولة تقترب من المجال الجوي للنرويج وحلف شمال الأطلسي، يمكن للطائرة المقاتلة F-35 الإقلاع في حالة الطوارئ في غضون 15 دقيقة لاكتشافها ومراقبتها وتسجيلها. من عام 2020 إلى عام 2021 شاركت الطائرة المقاتلة F-35 التابعة للقوات الجوية النرويجية في العديد من مهام الأمن الجوي في إطار الناتو فاصلة بالطبع، بالإضافة إلى الطائرات المقاتلة F-35. لا تنقص للقوات الجوية النرويجية طائرات النقل والطائرات المقاتلة الإلكترونية ونماذج أخرى، وبسبب المضايق النرويجية الخاصة والتضاريس الساحلية، فإن القوات الجوية النرويجية مجهزة أيضاً طائرات الدوريات البحرية وطائرات الهليكوبتر للقيام بمهام قتالية بحرية. في الدعم اللوجستي، تستخدم طائرات النقل C-130 وطائرات الدوريات البحرية من طراز B-3 بشكل رئيسي، وهناك 12 طائرة هليكوبتر نبتون لأغراض البحث والإنقاذ. تم تجهيز الدفاع الجوي الأرضي بأنظمة صواريخ أرض جو متوسطة المدى متقدمة، بما أن النرويج بها فقط من الأراضي الصالحة للزراعة ومن أراضي الغابات، ومناطق أخرى هي أرض قاحلة غير صالحة للاستخدام. فاصلة لذلك تولي النرويج اهتماماً خاصاً بالمحيط، حيث يبلغ عدد ذو الأسطول البحري حوالي 3900 شخص، وهناك أكثر من 70 سفينة من مختلف الأنواع، منها 4 فرقاطات من فئة نانس، و6 غواصات من فئة الأورال، و6 زوارق صواريخ شبح من فئة الدرع 6 سفن مضادة للألغام، وسفينة إمداد كبيرة، ومختلف السفن المساعدة وزوارق الدوريات من بين دول الشمال الأوروبي الثلاث. من حيث قوة السفن السطحية البحرية، فإن القوة البحرية للنرويج هي الأقوى، والفرقاطة من فئة نانس هي التي تجعل البحرية النرويجية تأخذ التاج. تعرف النرويج باسم بلد 10,000 جزيرة من أجل حراسة الساحل الطويل، وكذلك في بحر البلطيق لحصار الغواصات الروسية. لذلك من الضروري أن يكون هناك سفينة حربية قوية. لذلك اتخذت النرويج الفرقاطة من نوع F-100 التابعة للبحرية الإسبانية كنموذج أولي، وأعادت تصميمها على أنها فرقاطة من فئة نانس. فرقاطة من فئة نانس تم بناؤها وفقاً لاحتياجات البحرية النرويجية، ويبلغ طولها 132 متراً، وعرضها 16.8 متراً، وغاطسها 4.9 متراً، وبإزاحة حمولة كاملة تبلغ 5290 طناً. هذه السفينة الحربية التي يزيد إزاحتها عن 5000 طن فقط، وهي تستخدم محطة طاقة مشتركة بوقود الديزل، ومحركين ديزل برافو 12 فولت، وتوربينة غازية من جنرال داينامكس إلى M-2500. سرعة قصوى تصل إلى 26 عقدة، وسرعة إبحار تصل إلى 18 عقدة. ومن حيث التسلح، يتم استخدام مدفع فائق السرعة مع برج خفي أوتوميليرا 76 من مفاصل 62. تم تجهيز السفينة الأولى بمجموعتين من نظام إطلاق عمودية إنك شرطة 4-1 المكون من 8 حزم لإطلاق 32 صاروخاً مضاداً للطائرات من طراز سيس بايرو لمحسن ESSM. 2 مجموعات من 4 قاذفات صواريخ ريناليسا مضادة للسفن مجتمعة. والأسلحة المضادة للغواصات هي توربيدات خفيفة مضادة للغواصات ماكل، طورته شركة بريتش ايروسبيس سيستمز (BAE), والتي تم إطلاقها باستخدام أنبوبين توربيد مزدوجين. إذا كان من منظور نظام التسلح والطاقة، فإن فئة نانس ليس لديها الكثير من الخاصة، ونظراً لأن جوهرها هو رادارات الصفيف المرحلي متعددة الوظائف من سلسلة فاصلة بشرطة واحد، فإن السفينة الحربية ليس لديها فقط تحسن كبير في الأداء القتالي الشامل، والأداء جيد، والسعر ليس غامضاً. وفي عام 2000 وقعت البحرية النرويجية عقداً بقيمة حوالي 21 مليار كرونة نرويجية من أجل بناء 5 فرقاطات من فئة نانس، وفقاً لسعر الصرف لعام 2000 حوالي 2.5 مليار دولار أمريكي. ويمكن ملاحظة أن النرويج تعلق أهمية كبيرة على القوة البحرية. بالإضافة إلى ذلك، تمتلك النرويج أيضاً أسرع سفينة حربية، وهي قارب الصواريخ من فئة شيل، وهو زورق الصواريخ الشبح الجديد في النرويج.
والذي صممته النرويج وتم بناؤه في مصنع السفن يومو مندل، بطوله 47.5 متر وعرضه 13.5 متر، وهو يعتمد تصميم شبه حوامات وشبه طوف من صنع العصر. يمكن أن تصل السرعة إلى 60 عقدة مذهلة. والأسلحة والمعدات هي مدفع أوتو ميليرا البحري 76 ملم، وصاروخ ميسترال المضاد للطائرات، وقاذفة الطعم الدفاعي ماس، وصاروخ أينائسم المضاد للسفن. وتم تجهيز صاروخ أينائسم المضاد للسفن برأس حربي موجه تلقائيا للتصوير بالأشعة تحت الحمراء، يبلغ مداه أكثر من 150 كيلومترا، ويستخدم بشكل أساسي لقوارب الدوريات من فئة الدرع وفرقاطات من فئة النمس. وفي عام 2021 توصلت النرويج والسويد أيضا إلى اتفاق للتحضير لشراء 4 غواصات من طراز 212 تابعة لشركة تيسنكروب الألمانية. ومن المقرر أن تبدأ الغواصة الأولى التي طلبتها النرويج في البناء في عام 2023 ويتم تسليمها في عام 2029، وبعد أن تكون الغواصة من طراز 212 في الخدمة. قد تتمكن النرويج أيضا من التنافس مع السويد على لقب رقم 1 قوة تحت الماء في شمال أوروبا. الجدير بالذكر أنه على الرغم من أن القوة العسكرية للنرويج ليست قوية جدا في العالم، إلا أن النرويج لديها الكثير من المؤسسات العسكرية القوية، حيث تنتج الكثير من الأسلحة الكلاسيكية والشهيرة للغاية، مثل صاروخ براينكون المضاد للسفن الذي تنتجه كونسبرغ، والنسخة اللاحقة من نوع الصاروخ أينائسم بأدائها الممتاز. انتشر اسم أينائسم في جميع أنحاء البلاد، وجهزت الولايات المتحدة فيلق مشاة البحرية الخاص بها بنظام اعتراض أسطول مشاة البحرية مس. وصاروخ أينائسم ليس مجرد صاروخ مضاد للسفن، فقد طور كونسبرغ أيضا استنادا إلى أينائسم نسخة تطلق من الجو منه. بجايسم يمكن استخدامها بواسطة F-35. بشكل عام، على الرغم من أن القوة العسكرية للنرويج في العالم ليست عالية، ولكن لا يمكن الاستهانة بالقوة ومعداتها المتقدمة ومؤسساتها العسكرية المحلية. يمكن أن تلبي احتياجات النرويج القتالية، ويمكن القول بثقة إنه إذا شنت روسيا هجوما على أوروبا فاصلة، ليس من المشكلة أن تنتظر دول الشمال الأوروبي الخمسة بقوتها دعم دول الناتو. حتى مع المناخ البارد الفريد لشمال أوروبا ومزايا مقاتلات F-35 الجوية، ليس من المستحيل أن تعود روسيا دون نجاح. حسناً، لقد انتهى هذا الفيديو. هل تعتقد أن دول الشمال الأوروبي الخمسة يمكنها مقاومة هجوم روسيا؟ من فضلك اترك تعليقاً أسفل الفيديو. نراكم في العدد القادم.